كم سنة صلى النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس في مكة؟ صلى في مكة 3 سنين، وبعدها أمر بالهجرة إلى المدينة. طيب، عرف الهجرة. الهجرة هي الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام لله تعالى، وهي عبادة، وهي باقية إلى أن تقوم الساعة. أحسنت. والدليل على ذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. طيب، اذكر ما تم من الشرائع بعد استقرار النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة. لما استقر النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة أمر ببقية شرائع الإسلام مثل الزكاة والصوم والحج والجهاد والآذان والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من شرائع الإسلام. هل اكتمل الدين ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، أكمل الله به الدين. أحسنت، اللهم بارك. والدليل على كمال الدين قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كم أخذ النبي صلى الله عليه وسلم يبلغ الدين في المدينة؟ 10 سنين، وبعدها توفي صلى الله عليه وسلم ودينه باق، وهذا دينه لا خير إلا دل الأمة عليه، ولا شر إلا حذرها منه. نعم. والدليل على موته صلى الله عليه وسلم قوله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.